Hello les copines, coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, ma mère, elle va vous montrer comment apprendre la propreté quand j'étais petite. Et n'oubliez pas le grand pouce bleu et abonnez-vous sur notre chaîne. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. وليتكم اليوم une nouvelle vidéo. Avant de commencer ma vidéo, n'oubliez pas اللي ماهيش مشتركه معايا في القناه تدير سابوني ودير تفعل هذاك الجرس باش كي ندير جديد يوصلك توجور جديد. لايك بيان سور لعجبتك لا فيديو. Tu partages le maximum باش تعمل فائده. Très bien. Alors là, j'ai la vidéo تاع اليوم اللي درتها باش شحال من وحده راهي تقارع لها. يا بليزيور مامون اللي نعرفهم هم يقارعوا ديرينا لا فيديو تاع لاكوش ديرينا علاش. والله العظيم صورتها بليزيور فوا وربي ما كذبش. الوغ لا عاودت صورت اون اوتر فيديو. بغاف بون الحاجه الاولى اللي قلي نهضر عليها سي لا بريباراسيون بسيكولوجيك دي مامون. انا قبل ما نهضر لك على كيفاش تقلعي لونفون تاعك هنايا راني جي بري دي نوت باش ما ننساش. الوغ قبل ما نهضر على كيش تقلعي لاكوش لولدك نهضر لك على لا بريباراسيون بسيكولوجيك دي مامون. كاين دي مامون مازال ما دخلت لهاش في راسها باللي هي سي لا سول بيرسون اللي تقلع لولدها لاكوش. كاين بزاف لي مامون اللي مازال ما فهمتش باللي ولدها سي بون لاكوش سي فيني. والله العظيم في لي بي عند لي زوروبيان اي تو تقلع لها لاكوش 6 موا صاي لاكوش يكمل معاها. حنايا يقعد 4 5 مسكين حتى تفكرت مع كوبين je lui fais un coucou. ام واسين ولادها عندها دي جومو عندهم 3 ans لي زونفون تاعها مازالوا يديروا لاكوش. من اشاك فوا نهضر معاها نعاود نجبد لها لاكوش. قلت لها شوفي تكون تشوفيها اودجوردي دوك تعرف روحها. الوغ اليوم تشوفي الفيديو غدوه تقلعي لولدك ديريكتومون. الوغ 3 ans راكي اون روتار بزاف. كيف 3 ans انا بنتي 9 موا قلعت لها لاكوش. علاش راني نقول لك لا بريباراسيون بسيكولوجيك دي مامون. انتي خاصك تفهمي باللي انا ولدي نقلع لها لاكوش وباللي هذا لي فور. نزيدك حاجه ما تحسبيش غادي كي يكبر غادي يقلعها فاسيلمون. نو غادي يزيد يتعلق بها انكور بلوس. انتي خاصك تفهمي بلي هذا التعب اللي غادي تتعبي وهذا لي فور اللي غادي ديريه سوا ديريه في 9 موا ولا 1 an 2 ans 3 ans دايرته. الوغ ماذا بيك ديريه لو بلوتو بوسيبل باش تتهني. Alors, ça y est, la préparation psychologique de la maman. La deuxième des choses, la préparation psychologique de l'enfant. Comment tu prépares ton enfant psychiquement. نهضر لك انا على بنتي باغ اكزومبل. بنتي قلعت لها لاكوش على لاج دو 9 موا. والله كان عندها 9 موا قلعت لها لاكوش. نقول لك علاش جاتني سهله 9 موا قلعت لها لاكوش باسكو بديت لها افون من 6 موا تكون تجمع. الوغ 6 موا نحطها في البو الصباح افون دالي او ترافاي. نحطها في البو ونهضر معاها. انا ملي كانت بنتي صغيره كاع لونطوراج تاعي يعرفني ملي كانت بنتي صغيره نهضر معاها كوم اون غراند في. دائما لونفون نهضر معاه كوم ان غران. ميم سي il parle pas ميم سي ما يردش عليا بصح يفهم. عندي قناعه باللي يفهم. جربتها شحال من خطره باللي يفهمني شاني نقول له. الوغ نحطها في البو ونقول لها ريغارد ما في ايا ديري بيبي باش نروحو. فوالا ماشي شرط تدير. ما كانتش تدير. ما نقولكش كانت تدير نو ما كانتش تدير بصح كاينه وجدتها بسيشيكمون باش تعرف باللي لاكوش تنجم تنقلع. جو بو لا رومبلاسي بار اوتر شوز. سيتادير لاكوش هذه ما راهيش ما زادتش معانا. سيتادير ما راهيش كوم ما على باليش كيما يدك ولا كيما تنجم تنقلع. فوالا هذه هي لا بريباراسيون بسيكولوجيك. بون نهضر لك لا كان لونفون تاعك صغير ديري لها هذه لا ميثود. الا كان لونفون تاعك كبير باغ اكزومبل نقولوا من 9 موا وطلع 9 mois 1 an 2 ans 3 ans هنا شديري تعطي لولدك لاكوش سواء كان يهدر ولا ما كانش يهدر بصح يفهم او موا يفهم. عطي لولدك لاكوش
الا كان يمشي هو يروح يمشي يدير هذا لو جيست il est très important باش يفهمه بيان. عطيه لاكوش وقول لها رواح قلعيها له وقول لها رواح ولدي نديروا لاكوش دون لا بوبال، رواح نقيسوها في لا بوبال، وقولي له هذه لا فراز رواح ولدي نقيسوها في لا بوبال، هذه لاكوش من اليوم صاي ما غاديش نديروا لاكوش. ولدي كيما راني نهضر لك هذو لي فراز قوليهم لولدك. ولدي كي علمي ولدك الحوار، علمي ولدك ليكسبليكاسيون باش كي يكبر ما تصيبش ديفيكولتي معاه. رواح ولدي نقلعوا لاكوش صايب ولدي غادي يكبر غادي يولي كوم سون بير، ولا كانت اون في غادي تولي كوم سا مامان غادي تكبري. روحي بنتي ولا روح ولدي نقيسوا لاكوش في لا بوبال صاي من اليوم غادي نديروا لا في بلاصه لاكوش وري لها البو غادي نديروا في البو، ولا كان كبير روحي ديه للتواليت قول له هنا غادي نديرو في التواليت. هو راه يشوف il va pas répondre ما غاديش يجاوبك بصح راه يفهم t'inquiète pas. هذه هي la préparation psychologique pour l'enfant et pour la maman. La maman هي الاولى après كي تفهم la maman elle prépare son enfant psychologiquement من بعد يجوا les étapes الاخرين. هذو les deux étapes والله sont très importants ما تهملوهمش والله العظيم sont très importants. مانيش عارف حنا هنايا اون الجيري ولا كاع العرب اون جينيرال من نحتانوش on fait pas attention لهذو les choses psychologiques alors que حياتنا كاع مبنيه على لا psychologie sincèrement مبنيه على لا psychologie. الحاجة le troisième point alors la psychologie de l'enfant. la troisième des choses شديري روحي قلعي لي تابي تاوعك. ديجا رانا في لو كونفينمون لما قلعتيلهاش في هاد لي مومون تاع لو كونفينمون والله العظيم tu vas regretter. بون هنايا غير واحد غبت شو ولدي شو تخرمج لي داير بغاف. الوغ هنايا قلت لكم كنت نهضر على لي تابي. قلعي لي تابي شوفي لو بون مومون اللي تقلعي لولادك لي كوش هو هذا لو كونفينمون كي مقابلته اش 24 ما كاش اللي يجي عندك للدار ما راكي تخرجي ما والو. لي تابي تنجمي تخوي الصاله تقلعي معليش على خاطر ولدك تعبي باش من بعد تريحي. قلعي لي تابي صوالح اللي تخافي عليهم وخريهم فوالا. الصالون بلعوا الصالون شا نديروا به الصالون خلي غير الصوالح اللي تحقيهم فوالا و قلعي لها فوالا. قلنا لي تابي قلعي لي تابي اللي ما تحقيهمش. والحاجه الزوجه قد تو لو ديزابي سيتادير قلعي له السروال ما تلبسيلاش سروال ما تلبسيلاش من تحت خليه لبسي له غير هكا دفيه من الفوق وخليه من تحت. بغيتي تلبسي له دي شوسات لبسي له. انا ولادي كنت ندير لهم دي شوسات. خفتي كاين اللي يقول لك يزلجيتو هذه شويه تخافي منها ما ديري لاش دي شوسات خليه هكا كيمشي ولا ديري له حاجه في كرعه ولا حاجه تاع بلاستيك ولا معليش فوالا. الوغ وهنايا الوغ صاي قلعت لولدي ماشي نخليه يدور وحده ونروح نكونيكتي ولا نروح نشوف لا تيليفزيون نو نكونيكتي بصح توجور عندي الوقت توجور نتبع الوقت 10 مينوت 5 مينوت توجور نروح نشوف الساعه 5 مينوت ارواح نقعدوا في البو. بون الوغ هنايا كاين لي زونفون لي بغوا يقعدوا في البو كاين اللي ما يقعدوش. بنتي قعدت لي في البو ولدي il a pas accepté au début. شادرت انايا جبت اون باسين وجمعت درت روحي زعما هذاك البو تاعي وجمعت انا وياه قلت لها روح تشوف نديرو بيبي ولا نديرو كاكا انصومبل روح نشوفو شوف مع ماما. وقعدت هكا نزعق عليه ليق ما يحسش باللي راه في البو فوالا. لاهي عطيه اون تابلت ديري دوفون لا تيليفزيون شوفي ولدك شي يبغي لعبي معاه ما على باليش انا ليسونسيال خليه يقعد ان مومون. هذا الاخرى تعاوديها شاك فوا ماشي من لا بروميير فوا غادي تجي ديريكتومون يدير بيبي ولا يدير كاكا نو غادي تعاودي شاك 10 مينوت شاك 5 مينوت تقابلي حتى وين يكتشف باللي نجمو نديرو بيبي في البو ولا نجمو نديرو كاكا في البو. لكن صغير بدي له بالبو. انا ولادي نبدا لهم توجور بالبو باسكو صغار. الا كان كبير ديري له ديريكتومون ديه لي تواليت داكور. كيما لو كا تاع ما كوبين عندهم 3 ans نجمي تديهم ديريكتومون لي تواليت باسكو راهم كبار 3 ans il est assez grand يعرف لي تواليت ويهدر اي تو. alors là il faut pas rater هاد لوكازيون تاع لو كونفينمون اللي قديري فيها هذا لو بروجي تاعك اللي ريوسي ان شاء الله.
alors شا قلنا bien sûr chaque 10 minutes chaque 5 minutes حتى ما تخيليش باللي ما غاديش يكونوا des accidents. toujours il y a des accidents غادي يدير par terre غادي يدير في surtout لا كان ما عسيتيش انت ماذا بك يتعلم ولدك في moins de dégâts. alors هنايا باغ اكزومبل كان ولدك دار يصروا هذو دي زاكسيدون دار باغ تير ولا باغ اكزومبل سبقاته بيان سور هذه غادي تصرى اتونسيون تروحي تضربيه باسكو علاش باسكو غادي تضربيه tu vas le traumatiser وغادي هذاك الخوف تاعه غادي يولي عليه ماشي شرط هذاك النهار ولا هذوك الايامات غادي يولي عليه من بعد سورتو في باش تعلميه يدير باش تعلميه لا بروبرتي نيتيليز با لا فورس غير بشويه. باغ اكزومبل دارها باغتير ولا دارها لهيتي عليه بيان سور لو كان تزيري روحك ما غاديش ما يصروش هذو ليكا بصح نقولوا تصرى خطره ولا زوج ولا الوغ هنا شديري فهميه هنا توجور تو بروفيت لوكازيون ولدي شوف ما تعاودش دير بيبي باغتير ارواح هنايا كي تجيك بيبي صاي هو ديجا كي يديرها باغتير غادي يكتشف كي تجيه بيبي باسكو عطيه لوكازيون عمره ما شاف كيفاش تجي بيبي كيفاش يحس فوالا الوغ قولي له كي تجيك بيبي روح تجري ودير بيبي في البو ولا الغال ماما ولا فوالا tu lui expliques tout دائما فهمي ولدك فوالا صح كيما باغ اكزومبل صاي رانا مكملين بهذه الطريقه انا اون سيمين صاي الحمد لله يا ربي اون سيمين قلعت لاكوش ولات تدير في لي تواليت بديت لها بالبو بيان سور ولات تدير في البو صاي بون غادي نهضر لك على لو بروميير بيبي ولا لو بروميير كاكا. alors le premier pipi ou là le premier caca كيما قالك comme si كنت صيبي ديري العرس comme si ديري لا فيت دروك بغيت نهضر لك على le premier pipi ou là le premier caca. عزكم الله bien sûr. Bon, pour le premier pipi c'est très important فرحي بيه comme si il a fait ماشي comme si vraiment il a fait un grand travail ودار effort et tout. خلي ولدك هذوك لو جور وين يكون يدير فيهم وين يولي اوتونوم يروح للتواليت ولا يدير في البو فرحي بيه برافو tu es un grand garçon ساجي ولدي فرحي بيه. تعرفوا انا شندير عندي حاجه نديرها ويفرحوا بها بزاف لي زونفون شندير جو تيليفون باغ اكزومبل نعيط لمون فرير ولا ما سور ولا نعيط لا غرامير نعيط لتو الموند شوفوا فوالا ولدي دار بيبي في البو ولدي دار كاكا نرده لو هيرو voilà رده لو هيرو دو لا سيمين ولا لو هيرو سيتادير اللي كاع يفرحوا به. الحمد لله يا ربي عندي اون فامي toujours عمرهم ما يبخلوا عليا بلي زونكوراجمون ولا بلو سوتيان toujours في كاع لي زيتاب دو ما في الحمد لله يا ربي يخليهم لي bien sûr. alors fais la même chose عيطي لتو الموند باغ اكزومبل ما عندكش لما تعيطي خطراش في سامبلون بلي كي تعيطي يجي عندك كاش حد خبريه صديق حسيه باللي إلي لو هيرو باللي هو البطل باللي دار ايفور ميم سي ولدك ما كانش يهدر توجور il comprend قوليها برافو tu es un grand garçon. عندي ما سور نحييها على لوكازيون ولدها الحمد لله يا ربي تعلم فاسيلمون في اون سيمين ولا في 10 جور تعلم يدير في البو دروك راه يدير في لي تواليت غير ديرنييرمون توجور نتفكرها نكون نهضر معاها باغ اكزومبل في التليفون ولا يقولها ندير جو في او تواليت ولا اش تقول له ايا مليح نقول لها شوا كيف ايام مليح فرحي بيه كوم سي توجور نقولها لها فرحي بيه كوم سي دار ايفور كبير. انا يا ولدي راه عندها 4 ans والله العظيم عندها 4 ans جوسكا بريزون مازال كي يدخل اعزكم الله للتواليت ولا يدير كاكا يقول لي ما درتش على روحي باسكو ان سيغتان طون ولات تسبقه الوغ توجور يقول لي ماما ما درتش على روحي. هنا تحسي بلي لونفون il a besoin d'entendre ses encouragements راه محتاج التشجيعات شجعيه فرحي بيه توجور سي با ماشي خساره في ولدي
Alors, هادو هما les conseils اللي عطيتهم لكم les هادو les c'est-à-dire l'expérience تاعي avec mes enfants والله العظيم j'ai partagé avec vous sincèrement ما دسيت عليكم حتى حاجة. ان شاء الله ندير لك لو كوراج اليوم تشوفي الفيديو دوما ديريكتومون تو ديسيد صاي لو بوت تاعي راه قدامي ولدي اللي قلي نقلع له لاكوش سي فيني قلت لك بنتي 9 موا الوغ ولدها اللي عندها 1 an 2 ans 3 ans صاي سي بون سي المومون il faut pas exagérer c'est bon. وديري في بالك يا كو توا كي بونس ا طون انفون ما كاش ام وحده اخرى تجي تخمم في بلاصتك لا مامون تخمم في ولدها ولا مامون تقلع له لاكوش ما غاديش لو بير هو اللي يدير هذا لو جيست غادي لا مامون هي الريسبونسابل انتي تقلعي لولدك لما قلعتي لهش اليوم tu vas regretter surtout هذا لو مومون دو كونفينمون سي لو ميور مومون باش تقلعي له. Alors c'est tout pour le moment. ما تبخلوش عليا بلي لايك لي كومونتير bien sûr n'importe quelle question عندكم n'hésitez pas في لي كومونتير خلوها لي. الحاجه الاولى اللي نروح لها كي ندير لا فيديو توجور نروح ديريكتومون لي كومونتير ان شاء الله يكونوا بوزيتيف باش تشجعوني باش نعطيكم توجور دي زيدي بوزيتيف دي زيدي يعاونوكم في حياتكم. Et partagez avec vos amis et à la prochaine vidéo, deuxième partie, Inch'Allah.